امستردام القديمة، canals. لا لا رهيب. smoke boat، هذا ال boat مخصص على مود تدخن الماريوانا. ترى لطيف هيجي boat، قانوني legal، ولو اني ما ادخن ولا احب ريحة الجقارة. احنا هنا بال red light district. هاي المدينة تحس جزء من جهنم، يعني انت هاي واحدة من بوابات جهنم. ما ادري وين واقف عزرائيل، المفروض واقف بمكان يرحب بيك، اعمالك السيئة كلها المفروض واقفة بصفك. مدينة قديمة قديمة. بابا باع العراق، باع العراق على مود قطعة خبز. هذا الكبير مالتهم، ذولاك عايشين حياتهم يدخنون. أعداد السياح قليلة بشكل مو طبيعي، مو طبيعي بسبب كورونا. البولدوغ واحد من أشهر كافيات سابقا، هسه عبارة عن coffee، وهذا محل مالتهم مال ال souvenir. وحيهم.